كتاب من مكاتب منظمة مراسلون بلا حدود في باريس، والدة الصحفي الفرنسي المحتجز في الجزائر كريستوف غلاز، والتي زارته مرتين في سجنه منذ إدانته في حزيران يونيو الماضي، تؤكد أن ابنها في صحة جيدة لكنه يعاني من العزلة. الصدمة الأولى بالنسبة لي كانت في مظهره الخارجي. لم أره من قبل حليق الشعر، في العادة لديه لحية، لكن حين تبادلنا الحديث تبين أنه بخير وبصحة جيدة ويمارس الرياضة في الصباح وبعد الظهر، رغم أن معنوياته مرتفعة ورغم أنه يتمتع بروح قتالية، إلا أنه يشعر بأنه معزول تماما. بلم صحفي فرنسي خلف القضبان وصراع مفتوح بين الجزائر وفرنسا. مرحبا بكم في النشرة المغاربية، أسرع تغطية إخبارية مغاربية وعالمية. اشترك الآن ليصلك الخبر قبل الجميع والتغطية أولا. هل هي محاكمة عادلة أم ورقة ضغط سياسية؟ في قلب باريس ومن مكاتب منظمة مراسلون بلا حدود تخرج والدة الصحفي الفرنسي كريستوف غلاز المحتجز في الجزائر برسالة مؤثرة تقول إن ابنها بصحة جيدة ويمارس الرياضة يوميا، لكنه يعيش عزلة قاتلة خلف القضبان. هل يتحول هذا الملف إلى أزمة جديدة بين الجزائر وفرنسا؟ عن العالم. في انتظار بدء محاكمته في الاستئناف بعد أن صدر في حقه الحكم بالسجن 7 سنوات والمتوقع أن تنطلق في الأشهر القليلة المقبلة، طالبت والدة الصحفي الفرنسي كريستوف غلاز بعدم استخدام قضية ابنها من أجل تسوية مسائل سياسية بين الجزائر وفرنسا. ما نريده حقا هو ألا يكون كريستوف ضحية لكل ما يحدث بين فرنسا والجزائر. إنه بريء ولم يستحق هذه العقوبة الشديدة. كريستوف غلاز هو صحفي فرنسي مستقل متخصص في تغطية مباريات كرة القدم ومؤلف مشارك لكتاب عن العبودية الحديثة للاعبين الأفارقة الذين يهاجرون أملا في حياة أفضل. كريستوف غلاز الصحفي الفرنسي الذي يقضي حكما بالسجن 7 سنوات في الجزائر يعيش بين قوتين متناقضتين، روح قتالية مرتفعة مقابل شعور عميق بالعزلة والانفصال عن العالم الخارجي. شهادة والدته من باريس أعادت القضية إلى الواجهة لتطرح مجددا سؤال العلاقة المعقدة بين الجزائر وفرنسا وحدود حرية الصحافة في هذا الصراع. اكتبوا آراءكم في التعليقات واشتركوا في القناة لمتابعة كل جديد. أفكارنا الأصلية ومظهرنا الخاص أصبح مصدر إلهام للكثيرين. شكرا لكم على جعلنا مرجعا.